سرسرة سرچافا. ابن العم، نحن قلت لك لما نجلس مثلا، انا قعدت جالس انا وابناء عمي كذا، اولاد عموميتنا مثلا، بنفتح مواضيع مثلا عن الكرد و و و الى اخره، وعن يعني العائلة وكذا ونقاشات الموضوع هذا، يعني هذا ما بيغيب عنا الموضوع دائما على السنتنا، يعني الحمد لله رب العالمين. نقاشات كثيرة ونتطرق كثير مواضيع. مثال مثلا، ابن العم اللي بده ينسلخ عن جلدته وعن أصله حده 100,000 جهنم، حده 100,000 جهنم اللي بده ينسلخ عن أصله، يعني ما بيأثر علينا بالنهاية. الأكثرية والحمد لله الأكثرية بيقروا إنه كرد، الفضل لله لرب العالمين. يعني هي شغلة جدا جيدة بكثيرين يعني. غير هيك يعني ابن عمي، حتى اللي يلي استعرب، هلا كثير ناس بقول لك استعرب. ليس كل من يا ابن عمي يتكلم العربية فهو استعرب. هلا في ناس كثيرين فكروا انه كل واحد نطق العربية فخلص هو استعرب. قدر الله ما شاء فعل. هلا نحن وعينا على الدنيا بنحكي عربي بسبب ضغوطات وجور حكومات وديكتاتورية، بتعرف انت ابن عمي. ولكن اللي استعرب يا ابن العم هو الانسان اللي ثقافته صارت عربية، افكاره صارت عربية، يعني صار يعجب باي شيء عربي. تمام. اما الانسان اللي مقر باصله اللي هو كردي، فبرأيي أنا لسانه عربي، والعربية هي يعني لا تكتسب بالنسب، هي لسان. وأكبر دليل سيدنا إسماعيل ما اكتسب اللغة من إبراهيم عليه السلام، اكتسبها من قبيلة جرهم اليمنية، تعلم العربية. فعلى العموم ابن العم اللي ضايع أصله، الله وياه، الله معه بالعامية مثل ما بيقولوا. حماة كردية، وهذا الشيء مثبت تاريخيا ابن العم، وانت بتعرف. يعني مو مثل ما الناس بتفكر او بتظن انه بس الوجود الكردي بحماة هو بس يعود انه للايام صلاح الدين الايوبي، الحملات اللي قام فيها والجند اللي اجى معه واستقر بحماة. لا ابدا. على فكرة ابن العم، هل تعلم انه في عندنا مدينة اسمها صوران؟ صوران كلمة هلا يقال انه جند صلاح الدين اللي كانوا يتكلموا بالسوراني استوطنوا فيها وسموها صوران. هي مو صوران، ولكن بالعربي صارت صوران. بدي ابحث عن هذا الشيء، يعني بدي اتاكد، ولازم انت حضرتك تتاكد كمان من هذا الموضوع. وفي اقوال تانية، ولكن هي حتى عندك مورك، مدينة مورك، مورك كمان ليس اسم عربي، كمان اسم كردي. على العموم ابن عمي، فالوجود الكردي بحماة من زمان، من ايام الامبراطورية الميتانيه. يعني حماة هامت، اسمها امت، امت او امات، يعني ما اسمها حماة، ولكن بالعربي صار اسمها حماة. والكل بيعرف الامبراطورية الميتانيه وتوسع وين كانت متوسعه. المهم ابن العم، نحن فتحنا عيوننا على هالدنيا بنحكي عربي للاسف. محيطنا، ما اقصد المحيط انه المحيط عربي، لا، ولكن الدائرة القريبة منا عربي، بيحكوا عربي. قدر الله ما شاء فعل. هل تعلم يا ابن عم وقت دخل الشريف حسين على سوريا الناس بحماة تفاجأت من الكتابات اللي صارت تطرش الجدران، مطرش الطرش على الجدران باللغة العربية. يعني الناس شافت شيء مو متعودة عليه، تشوفه شيء مكتوب على الجدران، فكان في هيك مثل صدمة، تفاجأت الناس من هذا الموضوع. فأنا بتوقع اللي صار كان ممنهج، أكيد أنا بتوقع أنه هذا الشيء كان ممنهج، والله العليم. صح، في ناس كانت تحكي عربي موجودة، العرب موجودين، البدو موجود كان، ولكن ما بتوقع أنه الناس كانت نسيانة اللغة قبل 100 سنة، ما بتوقع هذا الشيء. فلهيك بظن أنه الناس كانت تتفاجأ من هذا الموضوع، اللي هو يشوفوا الكتابات تنطرش طرش على الجدران. الناس استغربت سيدي، يعني بنقول صارت صدمة وراح. وبعد أيام بعدين إجا جمال عبد الناصر كمان. أيام جمال هو أكثر واحد نادى بالقومية العربية، وصار تغيير ديموغرافي كثير أيام جمال عبد الناصر. يعني أنا في كثير مفروض كثير سياسيين مثلا، باحثين، مؤرخين، يعني ما بيتطرقوا لهي المواضيع عن أيام الوحدة بين سوريا ومصر، التغيير الديموغرافي اللي قام فيه جمال عبد الناصر وسلح البدو وهجروا الأكراد. يعني أنا هيك بنعرف هذا الشيء نحن. وإجا بعد منه حافظ أسد وأراضي الغمر اللي غمر سد الفرات، والتغيير الديموغرافي والقرى يلي غمرها السد. هذا كله مذكور تاريخيا ومعروف تاريخيا، وفعل فاعل. يعني حزب البعث تقصد بهذا الموضوع، هذا الشيء يساوي لما غمر القرى وطفش أهلها الكرد وجاب بدلهم عرب. يعني كثيرين بيعرفوا هذا الشيء. فإن شاء الله يا ابن العم اللي قادم بكون خير إن شاء الله بإذن الله. انتم احمدوا ربكم يا ابن عمي انكم لساتكم محافظين على اللغة. والله أنا يعني إن شاء الله ما في شيء صعب، نتعلمها إن شاء الله ونعلمها لأولادنا إن شاء الله تعالى بالمستقبل. ولكن احمدوا ربكم يا ابن عمي انكم لساتكم محافظين على اللغة. انتم تختلفوا عنا، ليش؟ انتم لان كنتوا يعني بقراكم، احمدوا الله انه ما تهجرتوا، حافظتوا على اللغة بين العوائل، بين المحيط القريب منكم، بعكسنا نحن فتحنا عيوننا على الدنيا اللي حوالينا بيحكوا عربي للأسف، للأسف الشديد. ولكن بإذن الله يا ابن العم راح يجي اليوم بإذن الله وارفع علم كردستان بنص حما إن شاء الله. بنص حما بدي أرفع العلم، بنص حما. هربجي كرد وهربجي كردستان على راسي يا ابن عمي. الله يسعد لي اياك.